السلام عليكم متتبعين نجارة الخشب ديهاج، مرحبا بكم في فيديو جديد. الحمد لله صوبنا هاد الصالون هذا اللي خدمناه بال placage ديال ال noyer في الخشب ديال الليطر. كما كنقول لكم ديما كنديروا الفيصان من الخشب ديال الليطر وكنديروا ليهم placage ديال ال noyer. بزاف ديال الناس كيسولوني واش صحيح ال placage ما كيتقشرش؟ بالعكس، الا تخدم مزيان راه عمرو ينوض، كيكون صحيح وكيكون لاصق مزيان بحالو بحال الخشب. بطبيعة الحال كيولي بحال الخشب في حد ذاته، راه خشب ديال ال noyer. بالنسبة للطوابل كما معروف خدمنا بزاف ديال الصالون جايب الموديل هذا، شكل ديال الطابله اللي كيجي تبارك الله انا كيناسب الموديل ديال ال noyer. بالنسبة لل planche ديال الفوق كما كتشوفوا في الفيديو ديما كنخدم planche première اللي كيكون نقي والصراحة كيعطي واحد الجمالية للخشب، ما كتكونش فيه المعزه، ما كيكون لا مشقوق لا مهرس لا حتى شي حاجة. بالنسبة لل vernis ولا ال finition ديال الخدمة اللي كندير مجهود كبير باش تجي ال finition عالية، والصراحة اللي كتعجب بزاف ديال ال clients ديالنا، يعني الفرماجه طريمين لبعضياتهم، يعني ال finition ديال السداري كله finition عالية وعاليه بزاف. وهادشي ما كيديرو الا حرفي. كما كنقول لكم ديما السيد اللي غيخدم خصو يكون نجار، يعطي الخدمة حقها وطريقها، كيدير واحد ال finition اللي عالية. بالنسبة لل cendrier ات كما كتشوفوا تا هما placage noyer، ولا بالنسبة للفوق كنديرو contreplaqué ديال ال noyer اللي تا هو من ال qualité مزيانه بطبيعة الحال. بالنسبة لليطر واخا كندير placage ديال ال noyer، الليطر اللي كناخذو كيكون carême و premier choix مزيان باش ما نلقاوش مشكل ملي نديرو placage فوق عود اللي كيكون عيان كتلقى مشكل. كيكون الليطر مزيان ما تخاف من حتى شي حاجة وكيدوم داك الصالون. وكما كنقول الزبناء ديالي وكنتحمل المسؤولية ديالها، الخدمة اللي خدمتها كنتحمل المسؤولية، ما زعما ما غتخافوا من حتى شي حاجة، ال placage راه مزيان. بالنسبة لهاد الصالون خدمناه في مدينة خريبكة اللي جا عندنا هاد ال client ديالنا اللي تاق فينا وتعامل معنا، والحمد لله طلع لي الصالون انيق بالصحة والراحة ديالو. ان شاء الله مازال نخدموا معاه.